Alors بزاف سقسيتوني باش نهضر لكم على واحد المرض اللي راه بادي ينتشر وراه يخوف الناس. هذا المرض c'est la diphtérie، هو بكتيريا اللي هي la Corynebacterium diphtheriae. هذه البكتيريا تسكن عند الغريان، تدخل من نيفه ولا من فمه وتسكن في قراجمه. العدوى تندار كيما la grippe، ب les gouttelettes تاع الريق ولا باليدين الموسخين. والميكروب كي يسكن عند في القرزي غادي يدير قراجم يتغلفوا بواحد القشرة بيضاء كيما القشرة تاع البيض الفار، ويطلق السم تاعه اللي هي la toxine هذه. المشكل راه في la toxine. هذا السم يطلع اما للمخ ينجم، يعني c'est très rare، c'est très rare، c'est 5% تاع les malades اللي يطلع لهم المخ، ينجم يدير لهم مشكل في المخ عند الدراري، ولا ينجم يهود له القلب تاعه يدير له trouble du rythme، يدير له problème cardiaque، ينجم يهود له الكلاوي يدير له insuffisance rénale، ينجم يفوت له les poumons، يخسر له les poumons تاعه، الصدر نتاعه، الريه. والمشكل c'est que الا زدنا استهزينا ينجم القشرة هذيك تزيد تنتشر وتبلع الغريان الكرسي تاعهم، ما يقدش يتنهد. هنا نوصلوا اللي يسموه le croup diphtérique. Le croup هذا الغريان قرزيه déjà رقبته تنتفخ وقرزيه يغلاط، يولي كيما la laryngite avec un son comme un stridor. Donc les médecins كي تسمعوا الغريان قرزيه غلاض ورقبته شوية عراضت و les ganglions ولا سيس تاع رقبته غلاضو، فكروا الحاجة الاولى en ce moment c'est la diphtérie اللي نخمو لها. Le traitement تاعها c'est l'hôpital، نمدوا لها un sérum anti-toxine و des antibiotiques، اللي هاد الصوالح من الاحسن ينداروا في السبيطار. Alors شنو نجم نقول لكم؟ نظافة تاع اليدين هي الاولى، ومن تهضروا مع الانسان حاولوا تبعدوا دائما une distance بينكم وبين الاخرين، هذه للوقايه.